ايناس ترد على كارولين، وهذا الموضوع صبتو ترند في التيك توك. انا عمية قاعد نحوش واش عندي لكم فيديو حتى صبت هذا الموضوع ترند. ما عليكم غير تكملوا الفيديو حتى الاخر باش نفهموا واش كاين. ما تنساش تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونبداو. خرجوا les records جدد تاع ايناس، ودوكا حندير لكم زوج منهم، موراها نسمعوا تاع كارولين. انا عماه. حرة نفسي، أنا ندير واش نبغي، القاضي راضي. OK، تزوجت ما تزوجتش، طلقت ما طلقتش، شهادة العزوبية، شهادة الطلاق، كانت متزوجة، كانت مطلقة، تزوجها، لعب بيها، دار بها كليب. حياتي أنا حرة فيها، c'est bon. يعني كي يقولوا لها ارضاء الناس غاية لا تدرك. سما نتوما هنا استنتج باللي نتوما تحبوا ال politique، نتوما ناس تحبوا الفتنة، نتوما ناس دمكم ازرق، نتوما ناس ما تبغوش الخير واحد بنادم واحد اخر. تقدروا تدوها بفكره، تقدروا ديروها بفكره واحدة اخرى. بنت بلادنا هي اللي راها تستفاد. لنفترض كراكو دايرينها في هذاك القوسين انه استغلال، يعني هوك كتاب عريضة استغلال، تمام. تقدروا تقولوا بلي بنت بلادنا هي اللي مستفادة اكثر، اعلاناتي اكثر، شغلي اكثر، فانزاتي اكثر، شو اسمه. قلت لكم في بداية الفيديو، قلت لكم باللي انا ندير وش نحب وندير وندير وندير، وهذه بمعنى تقول باللي هي independent woman. yes، كما يقولوها نص من البنات هذوك اللي بلا ما نهضر. وكانت تقول باللي قالوا لها دار بك كليب ومنها. شكون اللي قال لها؟ شدوا في هذه الكلمة، مور record ال deuxième ندير لكم شكون اللي قال هذه الكلمة. إني عند شيخ راسي وراسه وكتبنا كتابنا. أنا قبلاني فيه حتى لو ما عمل لي أي شي من هدول الشغلات اللي عمل لي إياها، تمام. الحمد لله يا ربي. أنا هاد الشي اللي حبيت نفهمه لكم. أنا راني راضية وراني حابة وراني فرحانة وكل شي. أنا تغيرت كتير، صرت إنسانة واعية، وأنا إنسانة ما عاد أوثق في حدا مهما كان يكون، مهما كان هذا الشخص يكون، أنا ما أوثق فيه، وعارفة شو عم بعمل وحاسبة تريليون حساب، ولا تفكروني غبية. حكيت لكم ايناس على حبيبها كي تزوجوا على طريقة الورق ب les papiers. انا عماه ما تزوجوش بالشرعي. نروحو ال record هذاك تاع كارولين كي ريبوندات لها دار بيك كليب. شكون دار بيها كليب؟ نشوفوا la vidéo وعطوني رايكم في les commentaires. قالت لك انا بنيتي ما نفرحش بيهم، حاشاك انا لبنياتي جا قرباطي كيما هذا، حاشاك انا بنياتي يجي قرباطي كيما هذا، يديهم للبلديه مساكين يشوفوا العقد ويرجع. هي ما جبدتني ما حوست عليا، انا راني معاه هو. مادام خرجتي وعايرتيني ورديتي عليا في السناب، حاشاك لبناتي وصلوا المستوى اللي راكي فيه. انتي امك وشكماتك، امك واتك للبلديه على جال فيديو كليب، جاية باه تردي قيمتك من قيمة بناتي. كما شفتو خاوتي واش كانت تهضر عليها، هادشي مرنقه شوية، يا وي هادشي مرنك شوية صاحبي. قالتها باللي امك اللي شكات بيك والبلديه، وقالت لها باللي دار فيديو كليب بيك. يا ودي رد ايناس هو اللي شباب، خاطرش ما فيني تطيح. مصبوعنا مونطي في هذيك الفيديو تاع كارولين، خاطرش فيه واحد الكمية تاع انحلال اخلاقي يا ودي ما تفهمش. المهم. لحقنا la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم ما تابونيوش هاد العباد وخطيكم خطيكم vrai خطيكم. ولحقنا la fin تاع la vidéo. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا abonner باش نحاربوا الفساد ونحاربوا شويه صعب في المجتمع، وما تنساوش ديروا تفعيل الجرس باش يلحق كل جديد وال like باش ينتشر الفيديو. والسلام عليكم. ديروا abonner.